انا حقيقة انا بنية. انا قبل كان عمري 10 سنوات، كنت بالمظاهرات، كان قصتي ولادية، بس طبيعي يصيحوا لي رقية وهاي قدام. زين، بعدين؟ كانوا قبل يصيحوا لي رقية، وطلعت وطبت، فاجى علي واحد. يعني انت كلها تعرفك انت بنيه بالناصريه؟ كلها. واحنا كنا ندري ان انت بنيه، بس انت اتذكر حتى اول ما عرفتك قلت لي لا تقول انه انا كنت تدري بنيه، بس لا تقول. اريد اعرف هاي القصه، انا اعرفها بس هم يريدون يعرفون. اجى ولد صديقي رأسة قال لي لقيت طشة جديدة ببرنامج مال مدري كانوا يسمونه، فقال انت سوي روحك ولد واسمك عباس. وهو يسوي روحه بنيه؟ هو ما دخل، بس انا صورت. فورا فترة شفت انه اسمي انتشر وعالم قامت تعرفني واي كلش، بس تندمت لان عالم عرفتني باسم ولد. يعني حسيت انه صعب ترجع؟ بدايتي كانت انه لا، طبيعي، ولا زال هو بنيه طبيعي، يعني ما عنده اي مشكله. يعني انا كنت اتوقع مثلا مشاكل هرمونات هو، لا، كل هذني ما عنده، مجرد انه اطفال طلعوا بفكره صارت صح. من كان يتوقع انه طفل عمره 10 سنين؟ ايش بيك؟ ليش تريد تبكي؟ متندم على هاي الحالة.